بيانكا وصديقها براندن راحوا سوا ليحضروا حفلة موسيقية في نيويورك، ولكن بطريق رجعتهم على البيت انتهت حياة بيانكا على يد أكثر شخص كانت توثق فيه وبأبشع الطرق. خلينا نشوف شو صار. مرحبا للكل، أهلا بكم على قناتي. بفيديو اليوم رح أحكي عن جريمة صارت في أمريكا بولاية نيويورك. بيانكا دافنز هي مراهقة من مدينة يوتيكا في نيويورك، عمرها 17 سنة، وصديقها براندن كلارك عمره 22 سنة. تعرفوا على بعض عن طريق موقع الانستغرام بشهر أبريل عام 2019، وضلوا على تواصل، وبعدها بشهرين التقوا شخصيا بحفل تخرج بيانكا من المدرسة الثانوية، ومن هداك الوقت تعرف على عائلتها وصار صديق مقرب وشخص موثوق به جدا بالنسبة لعائلتها. طبيعة علاقتهم هي مجرد علاقة صداقة، ولكن براندن كان بده أكثر من مجرد صداقة. حتى أحيانا كان يوصف حاله قدام الناس على أنه هو حبيبها، على الرغم من عكس أقوال بيانكا. إلا أنه بيانكا أصرت أنهم يضلوا مجرد أصدقاء لأنه ما بدها تقيد حالها بعلاقة، وعندها مخطط أنها تدخل الكلية. وموضوع طبيعة علاقتهم تمت مناقشته مع والدة بيانكا أنهم هالاثنين مجرد أصدقاء ولا أكثر، لأنه بالنهاية أم بيانكا بدها تعرف بنتها يلي عمرها 17 سنة مع مين عم تروح، شو طبيعة العلاقة بينها وبين هالشاب يلي أكبر منها ب5 سنين. براندن تربى ببيت غير مستقر، ببيت كله مشاكل. أمه كانت بتتعرض للإساءة من والده باستمرار، كان دائما يضربها. وبعام 2010 لما كان عمره لبراندن 12 سنة أبوه ضرب أمه. أوكي، هو دائما كان يضربها، ولكن بهي المرة يلي ضربها فيها قررت أنها تبلغ الشرطة، وبالفعل بلغت عنه. وبينما هي كانت عم تحكي مع الضابط، والد براندن حاول انه يقطع المكالمة، ولكن دقائق ووصلت الشرطة وصارت عند البيت. بهي اللحظة والد براندن أخذ سكينة من المطبخ وحطها عند رقبة زوجته، وهدد انه رح يقتلها ويقتل حاله إذا حدا منهم دخل. بعد 10 ساعات قدرت الشرطة انها تقتحم البيت وتعتقل والد براندن، وقتها انحكم عليه بالسجن 4 سنين. وهي الحادثة هي اللي تسببت انه براندن يدخل لمركز رعاية. بنهاية الفيديو رح تعرفوا ليش عم احكي لكم عن هالحادث يلي صار من 10 سنين. بيانكا كانت انفلونسر على الانستغرام، ولكن ما كانت مشهورة جدا، كانت بتعاني من القلق والاكتئاب. أبوها وأمها منفصلين، وعلاقتها مع والدها كانت غير مستقرة، وكان مسيء عاطفيا لإلها، حتى كان من النادر انه يتواصل معها. العزلة والاكتئاب يلي كانت تمر فيهم بيانكا هن يلي تسببوا انها تلجأ للإنترنت. مع هيك ظلت تتعرض للمضايقات والتنمر عبر الإنترنت ولمدة 2 سنين. هلأ خلينا نروح لتاريخ 13 يوليو عام 2019. بهذا اليوم كان يوم السبت، وبهاليوم هالاثنين بيانكا وبراندن اتفقوا على انهم يطلعوا سوا ليحضروا حفلة موسيقية في نيويورك. ومكان الحفلة هو في مدينة كوينز في نيويورك، مما يعني المكان بعيد عنهم تقريبا 5 ساعات بالسيارة، وراح يروحوا لهالمكان بسيارة براندن. هلأ قبل ما يروحوا لمكان الحفلة، بيانكا كانت مخبرة امها انها رح تقابل شخص تعرفت عليه بالانترنت اسمه أليكس، وعايش بولاية نيو جيرسي. طبعا والدة بيانكا سمحت بهالشي، ووافقت انه بيانكا تروح على هالحفلة وتقابل هداك الشاب، بما انه براندن رح يكون معها لبيانكا هنيك ليحميها. غادروا يوتيكا نيويورك، وعلى الساعة 7:30 المساء وصلوا لمكان الحفلة والتقوا بأليكس وتعرفوا على بعض. الواضح انه بيانكا كان بدها تقابل هالشاب بالحفلة، ولكن تقابله بطريقة رومانسية، وهي ما حكت لبراندن انه هيك كان مخططها. خلال الحفلة أليكس وبيانكا مسكوا ايدين بعض وقبلوا بعض. براندن شاف هالشي، ولكن حاول انه ما يظهر العصبية يلي جواته، وضل مخبيها وضل مستاء من هالشي. وبيانكا عرفت انه براندن شافها. انتهت الحفلة بوقت متأخر بالليل، تقريبا الساعة 2:30. طريق رجعتهم على البيت من كوينز ليوتيكا، براندن ما كان يحكي مع بيانكا. بيانكا كانت عم تكتب على موقع ديسكورد لصديقة لإلها. الظاهر هاي الصديقة بتعرف انه بيانكا رح تلتقي بأليكس. المهم بيانكا كانت عم تحكي لها عن مواصفات أليكس وشو عجبها فيه. حكيت لها كمان انه صديقها غضب من هالشي يلي هي عملته بالحفلة، هي قصدها عن براندن. هي المحادثة ما بتكون على الخاص، هي محادثة بتكون مكشوفة للجميع وأي حدا بيقدر يشوفها.
ظاهر براندن شاف هي المحادثة، أخذ صورة للطريق السريع اللي كان يسوق فيه وحطها على صفحته بالإنستغرام مع عبارة: هنا يأتي الجحيم، إنه الخلاص أليس كذلك؟ تقريبا لما وصلوا لبداية مدينة يوتيكا بمنطقة مخلية أو بمنطقة كلها أشجار، براندن وقف سيارته على جنب. بيانكا كانت نايمة بالمقعد الخلفي للسيارة، فبراندن راح لعندها ليصحيها ويناقش معها أو يواجهها بموضوع القبلة يلي صارت بالحفلة. بيانكا أول شيء اعتذرت منه، ولكن فهمته أنه علاقتهم هي مجرد علاقة صداقة وما بحق له أنه يتدخل فيها. وبما أنه براندن ما كان راضي على هالرد، عصب عليها بطريقة جنونية وشغل كاميرا هاتفه على وضع تصوير الفيديو، وبلش يعتدي على بيانكا بالضرب. بعدها أخذ سكينة كانت مخباية بجنب مقعده واستخدمها لقتل بيانكا. سبب وفاة بيانكا هو أنه طعنها برقبتها. براندن ما اكتفى بتصوير لحظات ضرب وقتل بيانكا، بل صور جثتها ونشرها على صفحته بالإنستغرام وعلى موقع ديسكورد وفورتشان. هي الصورة نشرها بحدود الساعة 46 دقيقة. اتصل على أشخاص من عائلته ليودعهم، وغير البايو بحسابه على الإنستغرام، كتب فيه تاريخ ولادته وتاريخ وقوع الجريمة. هاي الحركات عم يعملها ليبين إنه هو بده ينتحر بهالوقت. الصور يلي نشرها براندن عملت صدمة على مواقع التواصل الاجتماعي، حتى في ناس صارت تفكر إنه هاي الصور هي مجرد مسحة ومو حقيقة، وفي ناس عرفت إنه هاي الصور حقيقية وصارت تبلغ الشرطة. وعلى الساعة 27 دقيقة الشرطة عرفت بوقوع الجريمة، ولكن ما قدرت تعرف وين مكان بيانكا. فجأة براندن بنفسه بيتصل على الشرطة وبحكي لهم إنه هو قتل حبيبته وبيهدد إنه رح يأذي حاله. طبعا عن طريق هالاتصال الشرطة قدرت إنها تعرف مكان براندن. There's going to be there's a murder-suicide. Okay. On Post Street, you said? The end of Post Street, yes. Okay. Very end of Post Street. Okay, what's your name? My name is Brandon. The victim is Bianca Michelle Devins. ولما وصل أول شرطي لموقع الجريمة، لقى جثة بيانكا على الأرض ومغطاية، وبجنبها براندن وحامل بإيده السكينة، هي نفس السكينة يلي استخدمها لقتل بيانكا. الشرطي كان واصله بلاغ إنه هالشاب رح يأذي حاله، فحاول إنه يهدي الأمور، ولكن براندن بسرعة طعن حاله برقبته، والشرطي ما قدر إنه يقرب عليه أو حتى يعمل شيء. أخذ صورة لإله وهو مجروح ونشرها على صفحته بالإنستغرام. وبينما الشرطي كان عم ينتظر وصول الدعم، براندن ضل ياخد صور سيلفي لإله مع جثة بيانكا وينشرهم على صفحته بالإنستغرام. طبعا باللحظة يلي وصل فيها الدعم من سيارات شرطة وإسعاف، كان على الأرض لأنه نزف بما فيه الكفاية وحالته كانت خطرة جدا. And it's unclear why this happened on Post Street. Police are still investigating if this murder was planned. We're aware that Bianca and Brandon did attend a concert in the New York City area. مثل ما هو واضح بالصورة، الجرح يلي تسببوا برقبته. رغم انه هالجرح خطير، الا انهم اخذوه على المستشفى وعملوا له عملية طارئة ونجا من هالشي، مما يعني عملية انتحاره كانت فاشلة. هلا رح احكي لكم على اللي صار خلال التحقيق. الفيديو يلي تسجلت فيه لحظات ضرب وقتل بيانكا صار مع الشرطة، ولما تحققوا من سجل براندن على مواقع التواصل الاجتماعي، تأكدوا انه عن جد كان شخص مهووس في بيانكا، كان يدور على اسمها أكثر من مرة، كان يتفقد حساباتها على مواقع التواصل الاجتماعي بشكل متكرر، كان يحفظ صورها، حتى انه كان يرسل رسائل للأشخاص اللي كانوا يتنمروا عليها. وبسجل بحثه بالإنترنت اكتشفوا انه كان يدور على أمور مثل طرق للقتل، الخنق، كيفية إيجاد الشريان السباتي، ولكن عائلة براندن دافعت عنه وأكدت أنه هاي الأمور كان يدور عليها بدافع الانتحار ومو بدافع قتل بيانكا. للأسف النظرية يلي اتفقوا عليها بالتحقيق أنه هالاثنين كانوا يتواعدوا أو كانوا يحبوا بعض، ولما براندن شافها مع أليكس بالحفلة، فهالموضوع أدى للمجادلة أو للمخانقة ومنها لهالجريمة. مع أنه عائلة بيانكا أكدت أكثر من مرة أنه هالاثنين مجرد أصدقاء ولا أكثر، وما في أي شيء بيثبت أنه كانوا يحبوا بعض. أخيرا اعترف براندن للمحكمة أنه كان مخطط لكل شيء عمله بهداك اليوم، ومن ضمنهم تغيير البايو بحسابه على الإنستغرام. براندن كلارك اتهم بالقتل من الدرجة الثانية ورح يواجه عقوبة السجن ل25 سنة.
كان من المفترض أنه يصدر حكمه بشهر أبريل عام 2020، ولكن تأجلت كل محاكمته بسبب أحداث كورونا. قبل ما تموت بيانكا بيوم نشرت كلام مؤثر لإلها على صفحتها بالإنستغرام، وكأنها كانت حاسة إنها رح تموت بهاليوم. بتمنى يكون عجبكم الفيديو. اعطوني رأيكم بهالقصة، وبرأيكم هل الحكم على براندون بالسجن ل25 سنة هو حكم عادل؟